እሺ ተማሮ ድሓን ደው ኢልኩም እዚ ሒሳብ ትምህርቲ ል8ይ ክፍሊ እዩ ያው ከም ዝፍለጥ 8ይ ክፍሊ ደጊም ድሕሪ ሓደ ሰሙን ላፍቱ ፈተናታት ስለ ንቐርብ ለለና ምናልባች ኣብቲ ፈተና ክመፁ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ኢለ ጠርጠርክዎሚ ኣብ ሞዴላት ፈተና እየሰርሐልኩም ኣለኹ ምናልባች ተረሳዕኩም እውን ከይኸውን ብፍላይ ኣብ ምዕራፍ 3 ዘሎ ግራፋት ገለ ድብል ሽላውሉ ንሱ እየ ከምህረኩም ሞ እስቲ ካዚኣተን ንስኻትኩም ፖዝ እናገበርኩም ኢኹም ትምክርዎ ሕቶ ኣሎ ደኾነ ፖዝ ገይርኩም تمكروا مرة حرب عليكم لفت من ساعتكم تريوهم الشجوزة هذه تعات اللي أنا لما عنتي شلاو صعوب جرافات اللي يبلنا له زي جراف زي لعملت أهل اللي ندار أرمي يجن شلاو تاي مالتيو شلاو مالت لو تكا عبرسي لو تكايو إذا عملت لنا تاي ماتيا كخلته وجدل كحادة برسي كخلته وجدل كحادة وزيك مخان كيترسعو زخانة شلاو المركب وزي نتكلم لناتي جوزات أمو عاوزين زين دحرنا خوينا عاونها تريناستي عاوها بدم برأيوا عاوها بدم دحريكم ما خوينكم عاوها بدم دحريكم ما خوينكم عاوزيستي منيو لعاونة تزيع 5 سنتيمتر يعني ولا زي رأيوا عاوزيها 5 سنتيمتر نيرة عاوزيها 5 سنتيمتر ياتقلنا أتو نايك أزنجي يزك أير زلم بي تنايك كواجاجن أيك أير ليمات لعاونة توزي كاو حارة توزيدهم أو كخلتلو حدا يخلتين لنا سرعة سمارو أو ديون على تحارة توسيدنا أو ديون أو أنت حارة توسيدنا أو ديون حادل تزمت واجاي توزيل الواجاي حدا يخلتين لنا خلنا أو ديون على تحارة يخلتين لنا هذه منيو ليك أير ذلو ناك إزايك أير لنا تايماتيو بزي عم سرت تانجر لنا ماتيو كخلتي كحدا يمعرخون الليلة مات كخلتي كحدا يمعرخون مالت خلتها معرض خون قطرتها تنجنا أفعال لا يمزير يمثلين أنا هم داروا لكم زي خلطوا على نويل لاسونا نبل خلطة لنا يا ناكوا هذا خلطة لنا يا حزم من خان اللي ماتيو على تحادي توسيد على تحادي خلطي عندنا ها حادي خلطين اللي ماتي حزنا كي كاير لي بدي مسرت كخلطة قد الخلطة كخلطة قد الخلطة أورسي حدا قد تلو حدا حمد لله كخلطة قد تلو خلطة تاخون ماتيو زيرو أورسي خلطة خان لنا على أنت تحصل الخانة زيرو خان له سلدي نا كم عرأيو مس كاوزي تايتر لهم كم عرأيو مس خلته وي كم عرأيو مس على تحصل ستايلكم شلاو نازي آتم كل جيزة زيرو شلاو يبال هذا ونحلنا نامني من إنا ملسنا لنا نحتردينا هم خينن نحن شلاون زيرو يخون لماتيو هن شلاون زيرو يخون له لمن تاي تتبيلنا خاب عاو قادم حنصاص أو دوزي عقنا يو في الله كتن عقنت لنا تدخل حنصاص للغنا توزيد عقنا أو زيون سل اللي كاير أو زيون حامل تحت على تنيروزي أمنت حادة على تخلتي تخوين أو زيون على حادة على تخلتي تخوينه ناكسر اللي كاير للو زي كاير واقع كمارة نجنا كحادة كخلتي معرس رزقنا أفعل عليهم نجنا زيرو يخون لمات زيرو كم قلت له كوزير التفلي قطر نجنا زيرو سل المسألة نا بزي أنا من لسال لمات جوزات سلدي عفتنا كم تايك مسيخ الكوزم سعو زيرو شلاو زلو عينا يتطيركم هامهن هامحن لهوله تموت له ماتي تام خنياتها قطعيا ناكواغا سلازي قاير لكم تموت له ماتي جوزات وزي بدن بغيرهم تستوعبوا له تدخلوا لكم ماتي لا بلا نخيد عبله خستي عبله قادم حنصاطينا نبلنا لمثالي لقادم حنص كمالتس لقادم نعقلنا عاوزيستي 3 تخوينو 3 سنتيمتر تخوينو حاتو عاوزيون 3 سنتيمتر يو عاوزيون 3 سنتيمتر يو لعبنا زي 3 تيلنا 3 تيلنا نوسدا سلسته هذه نامني ليك قاير له تتويلكم عاودي خدي سلسته زيرو مالتي لاودي تخدنا عندنا لعمل خلته تعليو عاودي اون خلتي سلسته تخلنا لعمل دي خلته توصيلكم مالتي عاودي اون زي حمد اغير مالته عاودي عندنا علتا خلته توصيلكم لعملت سلذي عاودي اون ما تخلا نامني ليك قاير له دي خد بدم تستوعلكم نايك اي قاير لي مالتي نايك اي قاير لي مالتخ اخلتي حدا مع رايو حدا يقلتي معرض خوين أفعل عليهم زيرو يخون لماتي هذا الزاف زي الله توصيدنا يا تاي تخون لكم لا بدم تحسكم اللي سلستي يكرتا تا باركك عيراية استي عزيات تخون لكم لا سلستي زيرو همتو لماتيو إنا من تخون اللي لاو ذيخا سلستي قالوتا خلتي يخون اللي لاوات بزي ما سرستي هذا لو تكمانة تايماتيو على تاخلته قد تلو زيرو خنا لكم لا لو تكه النجنا سلسته قد تلو سلسته حزي على تاخلته برسته زيرو ده كل جيدش تي
መቃሊኹም ዘይረ ተኮይኑ ትርጉም የውሊ ይበሃል እዚ ትርጉም የውሊ እዚ ከምዚ ኢለ ተኮይኑ ትርጉም የውሊ ንብሎሞ አውዚ ሽላው የለ ማለት ሽላው ዘይውል ወይ እንደገና ትርጉም ዘይውል አይና በትንግሊዝኛ አንዲፋይን ይሉለ ስለዚህ ለምንታይ ሽላው የውል ተልና ተኮይና ከ ይቃየርለ ቀግን አይቃየርለ ተምታሕተውት እንድሕለ ይቃየር ኮይኖም አፋላላይም ዘይረ ይኮንሎ ስለዚህ አይኮን ላይ ማለት بخمس جيرنا عينك كن صار حنا لنا أيوه إيشي يكرتا سلادي بخمس جيركم يكون تبروا هذا لكم ما بدن بطريقكم ما زيادة إنس حسابنا وين دعنا كونسيبتو بدن بناتردو سلادي لا يقول لمن يخون لك هاودي نحتر رديكم نخوينكم شلاو زي ولا من يخون الله لين من لمن تعين شلاو زي ولا لو تك معرف للخون مالت نايك قاعدة معرف للخون كحريك خلته معرض خوين أفعال إننا زيرو خلنا أما قال سلالو لو تكمات نجنا أو تحتوي سلالو تحتوي زيرو تخوين نجنا ترجم يولي ويد ما شلاو يولي نقول لنا ما زي عتني مثلا لخزي أو زي أخذنا كاول بلسو حتى تعليكم أفتو كومنت أتي لي لخزي جنا زي أخذنا لايك شير جورو لخالتهم حاسكم منفعلتو لخزي تشاو